مرحبا بماي جيست، بيطلع عليكم بحلقه جديده لليوم. واليوم ضيفتنا عبير ابو جيله تنحكي اكثر عن الباك تو سكول، شو ممكن نبعث مع اولادنا على المدرسه وكيف ممكن نرجع نحضر لهم نظام غذائي صحي يرافقهم على مدار هالسنه الدراسيه الجديده. اهلا وسهلا فيك يا عبير. ميرسي رنا. كيفنا اليوم؟ ماشي الحال. بتحسي برهبه الباك تو سكول بس يرجعوا يبلشوا المدارس؟ بتتذكري انت وصغيره؟ فبتعرفي رنا ايه بنتذكر كانت لما تبلش هلا مثلا مثل هيدي الفتره ببلش هيدا الشعور اللي مش حلو راجعين على المدرسه. فهيك هلا كل الاولاد يمكن حاسينه، بس الاهل بيكونوا مبسوطين، بيكونوا مكيفين. الاهل خلص بنرجع على نظام غذائي، نظام نوم، نظام درس. بتعرفي الكل بيرتاح بالشتاء، الاولاد والاهل بيرجعوا بيترجلجوا، لانه من بعد صيفيه بتكون حافله بالمناسبات وبالتوقيت يلي مش كتير مزبوط لا للنوم ولا للاكل ولا للايام. يعني بتكون اوقات واحد مش عارف ايامه من وين بتبلش من وين بتخلص. بقى هالصيفيه بنرجع للنظام والكل بيرجع بيرتاح. اليوم حلقتنا سريعه ب5 اسئله. رح نبلش عن مدى اهميه الترويقه وعدم الغائها باول سؤال للاطفال. كتير مهم ما نبعث الولد على المدرسة بلا وجبة الترويقة، لأنه الترويقة هي وجبة كتير أساسية وكتير مهمة لكل ولد إنه يتناولها. فأثبتت الأبحاث وكل الدراسات أجمعت على أهمية إنه الولد يتناول هيدي الترويقة حتى يكون تركيزه أعلى بالصف وحتى ما يتعب كتير. وكمان الكتار بيسألوا إنه الولد اللي ما بيتروق كيف منساعده إنه يتروق. إذا الولد ما بيتروق لازم نعطيه مثل تشويسز، يعني نعطيه خيارات بحبها أكتر. يعني في عندي هيدا الشيء وهيدا الشيء وهيدا الترويقة، فهون بنشجعه إنه ينقي الخيار الأنسب وبنشجعه إنه ينقي ترويقة. وبنفس الوقت كمان إنه نكون قدوة للولد ونتروق قدامه إذا أمكن. يعني وقدرنا الصبح بيشجع هيدا الطفل كمان انه يتناول وقعة الترويقة قبل ما يروح على المدرسة. يعني حتى لو ترتين صغيرة، حتى ترتين صغيرة أو يمكن كباية حليب أو حيلا شيء، بس ما نركز على الأمور اللي بتحتوي على كتير سكر، لأنه هيدي رح تخلي الولد بعدين يجوع بطريقة أسرع وما يعود يركز كتير وما يعود يصير عنده يمكن نسبة تركيز أقل، لأنه رح يجوع بالصف. صح. لأنه مثل ما بنعرف نحن إذا بناخد سكر، هيدا السكر رح يعلي الانسولين رح يرجع يوطي هيدا السكر بالدم، فحنرجع نجوع اسرع. فقد ما فينا ما نعطي الاولاد يمكن كرواسون او قصص فيها نسبه سكر مرتفعه على الصبح. اوكي، شو هو دور الاهل باعطاء الاطفال الغذاء السليم؟ قد ايه مهم الاهل وقد ايه مهم هن ينتبهوا لاولادهم وينتبهوا لنمطهم الغذائي. فهون دايما لازم يصوبوا الاطفال نحو الخيارات السليمه اكثر ونحو الخيارات الصحيحه اكثر. فدايما يشجعوهم ودايما يخبروهم عن اهميه الاكل. يعني الدور للاهل هو انه يخبر هيدا الطفل قد ايه مهم وقد ايه مفيد الاكل الصحي. اذا عم ناكل مثلا تفاحه، قد ايه هيدي التفاحه مفيده وقد ايه بتغذي. وبنفس الوقت لما نعطيهم خيار اخر يمكن منه كتير صحي، نخبرهم انه اليوم فينا ناكل بهيدي الكميه، بس هيدا يمكن الخيار منه كتير صحي وممكن يسبب لنا مشاكل صحيه بعدين اذا تناولنا منه بكميات كبيره. صحيح. فانه نعطي الولد التفسيرات شغله كتير مهمه وشغله كتير اساسيه هو يصير يروح على الخيار السليم اكثر. فهو بصير ينقي، انا لا ما بدي اليوم هيك، بدي يمكن حبه فواكه بدل ما اخذ مثلا كيسه شيبس. فبصير اهين علينا نساعده واهين على الطفل انه يمكن يتجاوب معنا بهيدي الخيارات. بتعرفي عبير حتى كمان العادات يلي بتكون قدامهم للولاد. يعني مثلا في ناس بتتغدى بتقوم عن الغداء ما بتحط فواكه، انك تحطي جات فواكه شو ما كان يكون، تفاح، نجاس، تين، يعني يلي هو موسمه. هلا قدام الولد تتركي الجات وتفلي او تاكلي قدامه، رح يحب هالولد يذوق او يستكشف، او حتى اذا بحب نوع معين من الفواكه بعد الغداء بتصير خلص عاده عند الولد. انه بعد الغداء بده ياكل فواكه او بعد الظهر، يعني مش دغري بعد الغداء.
حسب الناس، بس انه كل واحد شو هو بيعود الاولاد وبيعمل قدامهم بصيروا هن يعملوا مثله. صحيح رنا، وخاصة عند الاولاد اللي ما بيحبوا الاكل الصحي. صح. فنحن بنشجعهم، يعني هون دور الاهل هن انه يشجعوا الطفل ويكونوا قدوة قدامه، بنفس الوقت يحطوا له خيارات الا ما يحب نوع معين من الفواكه وياخذ منه. شو هو الخطأ اللي بيعملوه الاهل مع الاولاد؟ دايما الاهل ممكن يعطوا الطفل اكل غير صحي كمكافاه. فدايما نحن بنقول هون هيدي عاده خاطئه، يعني ابدا ما نستعمل الاكل كمكافاه ونقول مثلا اذا عملت هيك رح تاكل برجر غير صحيه، لانه فينا نعمل برجر بطريقه هيلثي، او يمكن اذا نجحت رح تاكل كيسين شيبس. يعني ما نستعمل الاكل كمكافأة. هيدي عادة كتير خطرة وأبداً منا سليمة. كمان بنفس الوقت نجرب قد ما فينا ما نرهب الطفل، يعني مش بالقوة لازم نطعم الطفل بعض الأصناف الغذائية. يعني أنا إذا الطفل ما بيحب صنف معين ما لازم بالقوة اجبره ياخد هيدا الصنف من المأكولات، لأنه رح يرفضها بعدين وما رح يتناول منها. بس في ناس هيك بيعملوا، يعني عندي صاحبتي بتطبخ لاولادها نعتبر فاصوليا، لانه هي مآمنه انه لازم الولد مره بالجمعه تنقول ياكل فاصوليا، اولادها ما بيحبوها، بدل الصحن تخلصوا الصحن. صح. هلا انا ضد هيدا الموضوع، بس انه في ناس هيك بتعمل، شيء صح او غلط؟ ايه اكيد هيدا شيء كثير غلط. والطفل هيدا الاكل على كبر ابدا ما رح ياكل منها، لانه عم نرهبه طريقه. انا بقول لها هيك بس ما بترد. ان شاء الله شو بنقول لها؟ بنقول لها انه تقدم لهم اياها بطريقه قريبه منهم اكثر. يعني مثلا طريقه تقديم الصحن دايما يمكن بطريقه في صحون مخصصه للبنات، يمكن هيك نقدم لهم الاكل اللي ما بيحبوها خاصه فيها. صبيان يمكن كمان في صحون على شكل سياره، هيك بنرغبهم بالاكل اكثر، خاصه الاكل اللي ما بيحبوها، لانه بيشوفوا الاكله قريبه منهم اكثر، بصيروا انه يتقبلوها. بعدين ما نفرض عليهم، يعني نفسر لهم قد ايه هي مفيدة. طيبه ومفيده وناكل قدامهم، فالولد تلقائيا رح يذوق هيدي الاكله ورح يمكن يحبها مع الوقت. بس دائما لما نفرضها عليهم ابدا بهيدي الطريقه المنا كثير حلوه، رح بعدين ما يتناولوا منها ورح يكرهوها. صحيح، وانا مع هذا اللي عم تقوليه، لانه نحن كمان وقت نكون مع بالنا او ما بنحب هالاكله لازم مثل ما نحن بنحترم راينا وبنعرف نميز انه هذا الشيء طيب ومش طيب، كمان الاولاد فينا نغذيهم بغير انواع اكل. صح. بس على القليل يكونوا بحبوها، ما تكون اساس لهم صح. وفينا نحببهم فيها بدل ما نكرههم فيها للاكل. 100%. شو ممكن نعطي الاولاد على المدرسه؟ دايما على المدرسة لازم يروح خيارنا على السناكات المفيدة والسناكات الصحية، بس هيدا ما بيعني انه ما نعطيهم مثلا قصص بحبوها، ان كان شيبس او ان كان شوكولا او هيدا الامور، ولكن بدنا نعطيهم اياها مش كل يوم، يمكن نعطيهم اياها مرتين او 3 مرات بالاسبوع، ونرتكز على الاحجام. يعني دائما نحن بنقول شوكليت نعطيهم الميني، ما نروح على الشوكولا يمكن ال 50 جرام او 60 جرام اللي هن احجام كبيره، نروح اكثر على 13 جرام 15 جرام 18 جرام، يعني على الاصناف الشوكليت اللي هي اصغر. ثاني شغله يمكن فينا نعطيهم نعمل بالبيت بوب كورن ونعطيهم على المدرسه ياخذوا منها، فينا نعطيهم خضار، يمكن نعطيهم ان كان جزر، ان كان خيار، ان كان طماط سوريز، ياخذوهم معهم ياكلون على الفرص. فينا نعطيهم كمان قصص بتغذيهم، مثلا قد ما فينا نرتكز اذا بدنا نعطي بسكوي نروح على الخيارات الصحيه اكثر، في بعض انواع البسكوي يمكن فيها الياف اكثر. اذا بدنا نعطيهم قصص بحبوها نشجعهم انه ياخذوها، مثلا حتى ساندويشات مش بس يعني على الفرص، ما بس بنعطي سناك، بنعمل ساندويش الطفل اللي بيحبه اكثر، ونرتكز على الخبزه تكون يمكن قمحه كامله، مش الخبزه البيضاء، مش للكالوري، دائما بنقول لا منافع الصحيه. في اولاد ما بيحبوا الخبزه السمراء، يمكن في بعض الانواع بالسوبر ماركت قمحه كامله شكلها مثل الخبزه البيضاء، ما بتفرق كثير بالشكل. فدائما هون نغير وننوع للطفل ما يزهق، ودايما كمان ننتبه
الطفل شو عم يشتري بالمدرسة، لأنه أوقات الأم بالبيت بتعطي الطفل مأكولات صحية، ولكن الطفل بالمدرسة ممكن يشتري أمور منها كثير صحية. وهون بننادي كل يعني المدارس انه ينتبهوا شو عم يبيعوا. هلا لحسن حظنا في مدارس عم يبيعوا قصص كتير صحيه، وفي مدارس اخرى يمكن بعد عندها حتى لانه في اولاد بيبقوا للغدا عم يعطوا وقعات كتير كبيره، صح. وعم يعطوا كالوريز كتير زياده بتعرض الاولاد للبدانه اكثر بعدين. 100%. فننتبه. وهون كمان مسؤولية الأهل يتابعوا، يعني إذا المدرسة اليوم عم تبيع أشياء كلها كولوران وأشياء منا مفيدة للأولاد، لازم الأهل كمان يعلوا الصوت ويراجعوا الإدارة. وخاصة رنا ما بتصدقي في مدارس على الساعة 12 بيبيعوا غدا، يعني بيعملوا ساندويشات، بيعملوا قصص، ومن هيدي الساندويشات في بعض المدارس بيقدموا قصص صحية، ولكن البعض الآخر بيقدموا قصص منها صحية أكثر. صح. فالولد رح يروح على الخيار اللي منه صحي وعم يرجع على البيت يتغدى يعني يتغدى مرتين. صحيح. ومروق الصبح. صح. كارثة. آخر سؤال بحلقتنا اليوم، شو هو أفضل مشروب للأطفال؟ دايما بتشوفي كتار رنا بيعطوا اولادهم عصير وبيفكروا انه العصير كتير صحي. اليوم رح نقول لهم انه العصير عاده بيحتوي على نسبه سكر مرتفعه، فننتبه من العصير، ما نعطي الاولاد كتير عصير لانه العصير سكر. نشجعهم يشربوا مي ونعطيهم مي على المدرسه، ودايما نذكرهم شربتوا مي، اذا كمان اجوا على البيت نشوف اذا شربوا المي اللي عطيهم اياها. فالمي كتير اساسيه وبتضل العنصر الاساسي للولاد، خاصه اذا كان شوي في شوب، خاصه كمان بالفصل البارد. نشجعهم اذا بدنا نعطي عصير نروح على العصير الطازه اكثر وباعتدال، وبنفضل دائما نحن مثل ما بنقول حصه الفواكه او حبه الفواكه على كبايه العصير. ولكن اذا عم قارن بين العصير الطازه والعصير المعلب دائما بنقول لا، بنروح صوب العصير الطازه. فهدول الامور هيك الصغيره ننتبه لها. هلا جايين على موسم تفاح، يعني بما تبقى من التفاح اطيب شيء عصير التفاح، يلي هو ما بيشبه ابدا يعني ولا الطعمه قريبه من ولا ناحيه على يلي بتجيبيهم معلبين. بقى يلي قادر اكيد، وخاصه انه الموسم السنه رايح كله على العصر، بما انه ما كان في تفاح من بعد عاصفه البرد يلي نزلت. حلو انه نعصر من الاولاد، حلو انه هن يعصروا قدامهم بينبسطوا اكثر وكثير طيبين. وبتلاحظي اغلب الاطفال بحبوا كثير الابل جوس، بحبوا عصير التفاح الجديد يعني طازه كمان مغذى اكيد اكثر. فهون دائما الشوا تبعنا يكون اكثر على العصير الطازه اذا بدنا نعطي اولادنا، من انه يكون على العصير المعلب اللي بيحتوي نسبة سكر أعلى. صحيح. شكرا لك عبير على كل هالمعلومات وعلى كل هالنصايح. لكل حدا عم يحضرنا اليوم وعنده أي سؤال عن التغذية بأي موضوع كان، في يتواصل معنا تنطرح هالأسئلة على عبير، في يتواصل معها ديركت على الرقم 71-277-633. واكيد كل المواضيع اللي بيحبوا نحكي عنها نحن حاضرين ونعمل عنها يمكن حلقه ونفسر لهم اكثر. ونتمنى دائما هيدا الشغله بنقولها انه هلا بقرب المدارس كل الاهل عن جد ينتبهوا لغذاء الاطفال، لانه نسبه البدانه عم تتزايد بشكل ملحوظ وغير مقبول. فننتبه لاولادنا من هن وصغار، لانه اذا نصحوا هن وصغار معرضين لمشاكل صحيه ولبدانه على كبر. اذا كان وزنهم سليم هن وصغار بيكونوا معرضين اقل انه ينصحوا على كبر، ومعرضين اقل لاخطار وامراض كثير متفشيه بمجتمعنا اللبناني انه ينصابوا فيها. صحيح. ومين قال كمان انه بس على كبر ممكن ينصابوا بالكوليسترول او تريغليسيريد، حتى في كثير اهالي بينصدموا باولادهم بعمر 10 سنين 12 سنه عم يكون من وراء نظامهم الغذائي الخاطئ عم يطلع عندهم كوليسترول وتريغليسيريد. فننتبه للاكل خاصه هلا على المدارس. صح. وهلا بكره بس تجي الشتويه اطيب شيء الطبخ، لانه بيكون بدفي وبيغذي بذات الوقت. ان شاء الله تكون العوده الى المدرسه السنه عوده هيك حلوه، وترجعوا تعملوا ذكريات تستفيدوا منها، لانه المدرسه صحيح نحن وبالمدرسه ما بنكون حابينها،
بس نتخرج ونصير بالجامعه ونتخرج ونصير نشتغل نصير نقول نتذكر. يا ريت بنرجع شي يوم واحد على المدرسه. بقى ان شاء الله بتكون سنه دراسيه موفقه لكل يلي عم يحضرونا، ولهون بتكون وصلت حلقتنا للختام. بكره حلقه جديده. ميرسي ليارا زكريا بيوتي سبوت محلات هاريس بلو صالون شرب الشلالة. بكره حلقه جديده، الى اللقاء.